هذه من بعد إصلاحات بشار الأسد في حي القابون في منطقة البعلة. لا تقولوا ما في إصلاحات، هاي إصلاحات شوفوها بعينكم. إصلاحات ولا ما إصلاحات؟ اوعى تقلي ما إصلاحات. هاي الزلمة عم يعمر لكم وعم يسوي لكم كل شي. شو بدكم أحسن مني؟ اوعى تقولوا ما في إصلاحات. هاي إصلاح وإعمار للبلد. شو بدكم أحسن مني؟ شو يا بشار؟ هيك المراجل؟ فين الساعة؟ أنا صاوغ. كلها خلينا ما هم خليين شي بس العدة. شو بدها فيها المراية بس روح. والله ما بعرف شو مساويت له. الله تكسر رقبتك يا بشار الأسد. آمين يا رب. الله تكسر رقبتك. هاي إصلاحات ما تكون إصلاحات؟ قل لي ما في إصلاحات. تخريب بدل الإصلاحات. في إصلاحات ولا ما في إصلاحات؟ ها؟ احكي غير هذا الحكي لشو؟ شو بدي احسن من هيك؟ نفض لي نفض كامل للمحل. احنا عندنا اصلاحات بالعكس. تكسير يعني بدل الاصلاحات. لك شوف بكره. واحد بس اجازه سارين ما انا شو بدهم بالمرايه بيكسروها؟ نزل عشان ما يفتح. المرايه جدا فيه المرايه. المرايه جدا فيه. بلر جدا فيه. فيه ماخذين الصفات.